كيما شفتوا كملت la chambre تاع البنات، donc ما عنديش وقت نكمل. نهار ندير ma chambre تاني نوري لكم الا حبيتو، الا عجبكم هاد les stories. Et انا généralement je justifie pas، je cherche pas à justifier، parce que صح كي نهضر هضره، jamais هضرت هضره باش نعجبك واحد، و jamais هضرت هضره باش ندير ال buzz، ولا يهمني وماشي مشكلتي. C'est-à-dire نهار نهضر هضره نهضرها c'est pour donner un exemple، نهضرها كيما انا مواطنه، كيما انا كيما نتوما. تسمى نهار تنوضوا نتوما تهضروا في les commentaires، كيما نتوما vous avez le droit، انا j'ai le droit de parler. ونحب دائما كي نهضر نمد exemple في la positivité et tout. Donc les stories اللي درتهم امبارح، y a des pages اللي داوهم، c'est pas un problème. كاين ناس اللي حبوا يفسوهم كيما حبوا، ماشي كامل مشكلتي. Donc انايا باش نعاود نفهم، انا ما دافعتش على الطفل، كيما قلت لكم انا ما دافعتش على الطفلة parce que كانت لابسه القصير، وما دافعتش على ماليها parce que لبسوا لها القصير. انا هدرت من مبدا اخلاقي، الا وهو ما نهاجموش الناس بهذه الطريقه. يجي واحد ويقول لي حنا مسلمين ولازم نربوا ولادنا، نقول له je suis tout à fait d'accord، mais نقول له بلي الاسلام بكري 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 كيفاش نشروه، ودركا الاسلام ما راهوش كيما نتوما اللي راكو ديفونديو. نقدروا ننصحوهم بطريقة ندخلوا لهم بها المعلومه، وماشي بهذه الهمجية وبهذا الاسلوب. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، حنا ما لازمش نربوا ولادنا على العراو، et je suis tout à fait d'accord. الحاجة الثالثه، ما نخبوش الشمس بالغربال، ما نخبوش الشمس بالغربال. انا انسانه ما نحبش نكثر الهضرة، d'accord؟ راكو شايفين واش راهو صاري في les cités universitaires، راكو شايفين وراكو شايفين وراكو شايفين. تعمقوا، خرجوا في وسط الجزائر، خرجوا في وسط خرجوا، روحوا les lycées، روحوا وين راهو كاين الانحراف، وين راهو كاين الانحطاط. اخرجوا سقسوا هاد les adolescents، سقسوا هاد النساء الكبارات، سقسوا، حوسوا تفهموا، سقسوا les cités universitaires واش يصرا، حوسوا تدو كل cas par cas، تلقاو باللي هادو كامل c'est des frustrés. Frustrés واش معناتها؟ معناتها مكبوتات، معناتها مع يماها وباباها اللي لازم تضحك وتلعب. ايه نغلط قدام يما وبابا ويعرفوا كيفاش ينصحوني، وبالك يزقوا عليا، وبالك وبالك. ماشي كي تفتح عينها للدنيا تا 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 تا، ممنوع هادي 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 هادي. تغموهم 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 تغموهم، كي يكبروا نتوما تغموهم باش كي يكبروا ما يعيكمش، كي يكبروا يخرجوا على التحكم تاعكم. Donc انا مانيش نقول لبسوا لبناتكم العرا، وماشي مشكلتي بناتكم، انا نتحاسب على بناتي كيما بابا تحاسب عليا. بصح انا بابا رباني بواحد السلاسه، بابا رباني بواحد la compréhension، بابا والحمد لله. في حياتي انا كي كنت صغيرة خرجت مع بابا، حوسنا، داني للبحر، رباني بابا بواحد الطريقه. ان شاء الله بابا وماما ربي يطول في عمرهم، زرعوا فيا ثقة في النفس وزرعوا فيا وثقوا فيا، وانا كنت قد الثقة ديالهم. انا في عمري 35 سنه، jamais يشوفني واحد خارجه ب jupe mini، jamais. Pourtant كي كنت صغيرة كنت نلبس، كي كبرت فهمت علاش، parce que تربيت بطريقة صحيحه. انا مانيش نقول لكم لبسوا لبناتكم، وماشي مشكلتي، وماشي معناتها لازم نتهجم sinon راني d'accord. لا لا، ما نتهجمش على ماليها، وماشي انا اللي راني هنا باش نحكم على ماليها. راني نقول لكم انا نحامي على الاطفال، انا راني نقول لكم ما نهاجموش اطفال، ما نهاجموش اولياء، même الا غلطوا بهذه الطريقه. واحد ما راهو خير من واحد، نعرفوا كيفاش نديروا النصيحة باش النصيحة هذيك تفيد. وشكرا ومع السلامه.